البيصاره الحمد لله، بسم الله وتكلنا عليك الله. كطيح البيصار، كتعمل الماء سخونين شويه، كطيحها، كتعطي الجهد، كتزور الرغوه البيصار، كطيب البيصار. هو كيقول للدراري صغارين جلس الموت وجلس الموت حتى مشات. الله. السلام عليكم، عبد السلام من العباس خال الموت. شحال نتوما هنايا؟ الخوا 1975 عام المسيرة. تكلمنا على البيصاره. البيصاره الحمد لله، بسم الله وتكلنا عليك الله. كطيح البيصار، كتعمل الماء سخونين شويه، كطيحها، كتعطي الجهد، كتزور الرغوه البيصار، كطيب البيصار. القصة ديال طنجه والبيصار شنو هي عبد السلام؟ ها؟ القصة ديال طنجه والبيصار الوقت ديالها من فجر المغرب، ما عندناش الوقت هنا، ما عندناش الوقت ان شاء الله ما يطيب. وشحال هذه طنجه كيف كانت ملي كنتو يلا فتحتو هذا؟ كانت طنجه بنادم قليل شوية، كانت الامور ماشية، الامور مزيانه الحمد لله. بحال دابا الامور ماشية تبارك الله. ودابا الناس القدامين كاملين قلوا شوية، ماشي قالوا دابا الناس القدامين كاملين مشاو، ما اللي مات مات واللي عمل الخدامة ما كانوش، باقي البركة دابا ديال الله. حنايا المساء كتعتبروا نتوما اقدم وحدين هنا ان شاء الله، هي في كاسابا. نعم، موتشو معروف في العالم كامل. اللقب وصافي، ما هو محمد بن العباس. اي علاش سميتو موتشو؟ هو كيقول للدراري صغارين جلس الموت وجلس الموت حتى مشات. الله. من 1975. نعم. كيدوز النهار ديالك عاد؟ لا الحمد لله بخير، بسم الله وتكلنا عليك الله، وحنا ماشي. كتبداو مع الفجر؟ مع الفجر ونسالو مع المغرب ان شاء الله. مع المغرب ان شاء الله. وهذا ال système كيكون كل نهار؟ كل نهار الا الجوع. تخدموا غير مع الناس كاسابلانكا؟ لا، ناس ديال المدينة ولا السوق الوراق، ناس ديال طنجه والمغرب كامل اللي جانا هنا كيجي عندنا. والله كانوا الناس قلالين في ديك الساعة، ماشي الناس دابا، الناس دابا تبارك الله عمرت البلاد كبرات، هذا الشيء ما كان.